اللهم اجعلنا مستحقين أن نقول بشكر: أبانا الذي في السماوات، يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي الغد أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد، آمين. فلنشكر صانع الخيرات الرحوم الله أبا ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، لأنه سترنا وأعنا وحفظنا وقبلنا ليه، وأشفق علينا وعضدنا وآتى بنا لهذه الساعة. هو أيضا فلنسأله أن يحفظنا في هذا اليوم المقدس وكل أيام حياتنا بكل سلام الضابط الكل الرب إلهنا. أيها السيد الرب الإله ضابط الكل، أبو ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، نشكرك على كل حال ومن أجل كل حال وفي كل حال، لأنك سترتنا وأعنتنا وحفظتنا وقبلتنا إليك، وأشفقت علينا وعضدتنا وأتيت بنا لهذه الساعة. من أجل هذا نسأل ونطلب من صلاحك يا محب البشر، امنحنا أن نكمل هذا اليوم المقدس وكل أيام حياتنا بكل سلام مع خوفك. كل حسد وكل تجربة وكل فعل الشيطان ومؤامرات الناس الأشرار وقيام الأعداء الخفيين والظاهرين انزعها عنا وعن سائر شعبك وعن موضعك المقدس هذا. أما الصالحات والنافعات فارزقنا إياها، لأنك أنت الذي أعطيتنا السلطان أن ندوس الحيات والعقار بكل قوات العدو. ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير، بالنعمة والرأفات محبة البشر اللواتي لابنك الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، هذا الذي من قبله المجد والكرامة والعزة والسجود، تليق بك معه مع الروح القدس المحيي المساوي لك الآن وكل أوان وإلى دهر الدهور كلها، آمين. ارحمني يا الله كعظيم رحمتك، ومثل كثرة رأفتك تمحو اسمي، تغسلني كثيرا من اسمي، ومن خطيئتي تطهرني، لأني عارف باسمي وخطيئتي أمامي في كل حين. لك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت، لكي تتبرر في أقوالك وتغلب إذا حكمت. لأني أنا ذا بالأثام حبل بي، وبالخطايا ولدتني أمي. لأنك هكذا قد أحببت الحق، إذ أوضحت لي غوامض حكمتك ومستوراتها. تنضح علي بزفاك فأطهر، تغسلني فأبيض أكثر من الثلج. تسمعني سرورا وفرحا فتبتهج عظاما من سحقة. اصرف وجهك عن خطاياي وامحو كل آثامي. قلبا نقيا اخلق فيا يا الله، وروحا مستقيما جدده في أحشائي. لا تطرحني من قدام وجهك، وروحك القدوس لا تنزعه مني. امنحني بهجة خلاصك، وبروح مدبر عضدني. فأعلم الأثم طرقك، والمنافقون إليك يرجعون. نجيني من الدماء يا الله إله خلاصي، فيبتهج لساني ببرك. يا رب افتح شفتي فيخبر فمي بتسبيحك، لأنك لو أصرت الذبيحة لكنت الآن أعطي، ولكنك لا تسرب المحرقات. فالذبيحة لله روح منسحق، القلب المنكسر المتواضع لا يذله الله. انعم يا رب بمسرتك على صهيون، ولتبنى أسوار أورشليم. حينئذ تصلي بذبائح البر قربانا ومحرقات، ويقربون على مذابحك العجول. هللويا. شوي سنان صلاة الغروب من تراتيل مزامير داود النبي، بركاته على جميعنا، آمين. سبحوا الرب يا جميع الأمم، ولتباركه كافة الشعوب. لأن رحمته قد قويت علينا، وحق الرب يدوم إلى الأبد. هللويا. يا رب يسوع المسيح، بعد إنزال جسدك من على الصليب وقت الغروب، أسبحك وأشكرك لأنك ذقت الموت لكي تبيد إبليس الذي له سلطان الموت. في الغروب يا رب أتذكر أيضا أن الخلاص شمل الأمم أصحاب الساعة 11 الذين نحن منهم، فليشترك الجميع في تسبيحك لأنك صنعت خلاصا ورحمة للكل. يا رب يسوع المسيح، أسبحك بهذا المزمور في كل قداس، وأتذكر عملك الخلاص العظيم وهذه النعمة العظيمة التي رتبتها لنا. يا رب يسوع المسيح، ليمجدك الكل لأن رحمتك كانت للجميع.
كل النبوات عن قبول الأمم الذين نحن منهم تحققت، وظهرت أمانتك وعدلك وحقك في الإيفاء بوعودك، ومحبتك الأمينة القوية الثابتة إلى الأبد، والرحمة تفتخر على العدل. يا رب يسوع المسيح، لكي نسبحك ونشترك جميعا في تسبيحك لابد أن تحررنا من سلطان الخطية، لأنه كيف نسبح تسبحة الرب في أرض غريبة؟ كما قالوا في بابل رمز عبودية الشيطان. حررني من قيود الشر أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، حررنا من سلطان الخطية لكي نستطيع التسبيح بفرح كما سنكون في السماء حيث لا خطية هناك، فيكون التسبيح هو التعبير عن الفرح والشكر في حضرتك. للرب لأنه صالح وإن إلى الأبد رحمته. ليقل بيت إسرائيل إنه صالح وإن إلى الأبد رحمته. ليقل بيت هارون إنه صالح وإن إلى الأبد رحمته. ليقل أتقياء الرب إنه صالح وإن إلى الأبد رحمته. في ضيقتي صرخت إلى الرب فاستجاب لي وأخرجني إلى الرحب. الرب عوني فلا أخشى، ماذا يصنع بي الإنسان؟ الرب لي معين وأنا أرى بأعدائي. الاتكال على الرب خير من الاتكال على البشر. الرجاء بالرب خير من الرجاء بالرؤساء. كل الأمم أحاطوا بي وباسم الرب انتقمت منهم. أحاطوا بي احتياطا واكتنفوني وباسم الرب قهرتهم. أحاطوا بي مثل النحل حول الشهد والتهبوا كنار في شوك. باسم الرب انتقمت منهم. دفعت لأسقط والرب عضدني. قوتي وتسبحتي هو الرب وقد صار لي خلاصا. صوت التهليل والخلاص في مساكن الأبرار. يمين الرب صنعت قوة، يمين الرب رفعتني. يمين الرب صنعت قوة فلن أموت بعد، بل أحيا وأحدث بأعمال الرب. تأديبا أدبني الرب وإلى الموت لم يسلمني. افتحوا لي أبواب البر لكي أدخل فيها وأعترف للرب. هذا هو باب الرب والصديقون يدخلون فيه. أعترف لك يا رب لأنك استجبت لي وكنت لي مخلصا. الحجر الذي رذله البناؤون هذا صار رأسا للزاوية. من قبل الرب كان هذا وهو عجيب في أعيننا. هذا هو اليوم الذي صنعه الرب، فلنبتهج ونفرح فيه. يا رب خلصنا، يا رب سهل سبلنا. مبارك الآتي باسم الرب. باركناكم من بيت الرب. الله الرب أضاء علينا. رتبوا عيدا بموكب حتى قرون المذبح. أنت هو إلهي فأشكرك، إلهي أنت فأرفعك. أعترف لك يا رب لأنك استجبت لي وصرت لي مخلصا. أشكر الرب فإنه صالح وإن إلى الأبد رحمته. هللويا. أعترف للرب لأنه صالح وأن إلى الأبد رحمته. ليقل بيت إسرائيل أنه صالح وأن إلى الأبد رحمته. ليقل بيت هارون أنه صالح وأن إلى الأبد رحمته. ليقل أتقياء الرب أنه صالح وأن إلى الأبد رحمته. يا رب يسوع المسيح، أنت مستحق كل الشكر والتمجيد والتسبيح، لأنك صالح وصانع الخيرات وسبب بركة للكل، ولأن رحمتك عظيمة تغفر لي كل وقت. أنت الذي أوصيت بطرس أن يغفر 7 في 70، فكم يكون غفرانك أنت الإله الكثير الرحمة. يا رب يسوع المسيح، يجب أن يسبحك ويمجدك الكل، وبالأولى نحن شعبك، وبالأكثر الكهنة، لأنهم اختصوا ببركات الكهنوت. كل من يتقيك ويخافك ينبغي أن يسبحك. في ضيقتي صرخت إلى الرب فاستجاب لي وأخرجني إلى الرحب. الرب عوني فلا أخشى ماذا يصنع بي الإنسان. الرب لي معين وأنا أرى بأعدائي. الاتكال على الرب خير من الاتكال على البشر. الرجاء بالرب خير من الرجاء بالرؤساء. يا رب يسوع المسيح، في ضيقي أدعوك أنت يا رب، ولا أضع رجائي في أي إنسان محدود مثلي، أنا عبدك الخاطئ. يا رب يسوع المسيح، عندما أدعوك تسمعني، فتهبني سلاما وقوة وراحة رغم وجود الضيق، وتعدني بالتلذذ بك في الأبدية التي لا تنتهي. اسندني أنا عبدك الخاطئ. أنت يا ربي تسمح لي بالألم
لخلاص نفسي في يوم الرب، كما حدث مع بولس الرسول، وتركت له شوكة في الجسد وقلت له تكفيك نعمتي، وكما حدث مع أيوب لكي يتنقى. أنت يا رب تسمح بالألم لتعدني لعمل عظيم، كما حدث مع يوسف، أو لتنمي إيماني وأرى تعزياتك ويدك وهي تنقذني وأختبرك أكثر، أنا عبدك الخاطئ. يا رب يسوع المسيح، الكثير يقف بجانبي ويساعدني، ولكن ما أفتخر به وما أعتمد عليه ليس قوة هؤلاء الأبطال، بل قوتك أنت يا رب الغير محدودة. فأرى ضعف الشياطين أعدائي الذين تبعدهم عني وتنصرني عليهم بقوتك، أنا عبدك الخاطئ. يا رب يسوع المسيح، الاتكال والاحتماء بك أنت وحدك، وليس بأي بشر مهما كانوا الرؤساء. فمحبة ومساندة داريوس لدانيال لم تمنع عنه الإلقاء في جب الأسود، ومحبة أرتحشستا لنحمية لم تمنع عنه مقاومة العمل في بناء السور. كل الأمم أحاطوا بي، وباسم الرب انتقمت منهم. أحاطوا بي احتياطا واكتنفوني، وباسم الرب قهرتهم. أحاطوا بي مثل النحل حول الشهد، والتهبوا كنار في شوك. باسم الرب انتقمت منهم. يا رب يسوع المسيح، أحاط بي الأشرار وحصروني بأعداد مثل النحل حول الشهد، يلسعون وكالنار في الشوك التي تشتعل كثيرا وتنطفئ سريعا. لكن اسمك يا رب يحميني وينتقم من أعداء الشياطين. دفعت لأسقط، والرب عضدني. يا رب يسوع المسيح، الضيقات شديدة تدفعني للسقوط واليأس، ولكن أنت يا رب تسندني بقوة. قوتي وتسبحتي هو الرب، وقد صار لي خلاصا. صوت التهليل والخلاص في مساكن الأبرار. يمين الرب صنعت قوة، يمين الرب رفعتني. يا رب يسوع المسيح، عندما أرى عملك العجيب في الضيقة أرنم لك مسبحا شاكرا، أنا عبدك الخاطئ. يا رب يسوع المسيح، التسبيح دائما في أفواه قديسيك، لأنهم باستمرار يرون عملك الخلاصي لأجلهم. يمينك يا رب صنعت قوة بتجسدك وخلاصك الذي تصنعه من أجلي كل يوم، أنا عبدك الخاطئ. يمين الرب صنعت قوة، فلن أموت بعد، بل أحيا وأحدث بأعمال الرب. يا رب يسوع المسيح، أنت تنقذني من الضيقة وتمنحني فرحا لأبشر المتضايقين، كما نجيت داود من شاول وصار ملكا، وكما قمت أنت يا رب يسوع المسيح منتصرا على الموت. انقذني، أنا عبدك الخاطئ. تأديبا أدبني الرب، إلى الموت لم يسلمني. يا رب يسوع المسيح، الضيقات التي تسمح بها تأديبات لي، لأنك أنت أبي الذي يحبني، وتستخدم هذه الضيقة لخلاص نفسي من ضعفاتي وخطاياي، ولأختبر عشرتك في الضيقة، فأحيا ولا يغلبني موت الخطية، بل أتمتع بحياة القداسة، أنا عبدك الخاطئ. افتحوا لي أبواب البر لكي أدخل فيها وأعترف للرب. هذا هو باب الرب، والصديقون يدخلون فيه. أعترف لك يا رب، لأنك استجبت لي وكنت لي مخلصا. يا رب يسوع المسيح، كما فتحت باب الفردوس الذي كان مغلقا وأصعدت النفوس من الجحيم إلى الفردوس، اجعل باب الفردوس مفتوحا لي، واجعل أبواب الكنائس مفتوحة للمؤمنين. يا رب يسوع المسيح، اجعلني أعيش في قداسة لأدخل من باب الفردوس، وأعيش في نقاوة قلب لكي أعاينك، أنا عبدك الخاطئ. الحجر الذي رزله البناؤون هذا صار رأسا للزاوية، من قبل الرب كان هذا، وهو عجيب في أعيننا. يا رب يسوع المسيح، أنت هو الحجر الذي رفضه البناؤون، رفضك اليهود والكتبة والفريسيون، وكنت أنت الفادي والمخلص. هكذا كان الرسل والشهداء والأنبياء، رفضهم الشعب والناس، وكان كلامهم هو كلام الحياة، لذلك يبغضنا العالم لأننا لسنا من العالم. يا رب يسوع المسيح، اجعلني عندما أسمع كلامك لا أهمله، بل أجاهد في تنفيذه، ونعمتك تسندني، أنا عبدك الخاطئ.
هذا هو اليوم الذي صنعه الرب، فلنبتهج ونفرح فيه. يا رب خلصنا، يا رب سهل سبلنا. مبارك الآتي باسم الرب، باركناكم من بيت الرب. الله الرب أضاء علينا. يا رب يسوع المسيح، أبتهج وأفرح بخلاصك يوم قيامتك بعد تجسدك وصلبك، ثم صعودك للسماء وأرسالك روحك القدوس، فأفرح في كل التذكارات. لذلك يا رب لا تجعلني أهمل خلاصا هذا مقداره، وأستفيد أنا منه. يا رب انقذ. رتبوا عيدا بموكب حتى قرون المذبح. أنت هو إلهي فأشكرك، إلهي أنت فأرفعك. أعترف لك يا رب لأنك استجبت لي وصرت لي مخلصا. اشكروا الرب فإنه صالح، وأن إلى الأبد رحمته. يا رب يسوع المسيح، كنت مستسلما لصليبيك، ولكنك كنت بالحقيقة كأسد رابض يستعد للهجوم على الفريسة الذي هو الشيطان والخطية والموت. لذلك يجب أن نأتي بموكب وفرح لنتناول من الأسرار المقدسة لأنال هذا الخلاص وأتمتع به، أنا عبدك الخاطئ. إليك يا رب صرخت في حزني، فاستجبت لي يا رب. نجي نفسي من الشفاه الظالمة، ومن اللسان الغاش، ومن اللسان الغاش. ماذا تعطى وماذا تزاد أيها اللسان الغاش؟ سهام الأقوياء مرهفة مع جمر البرية. ويل لي فإن غرباتي قد طالت علي، وسكنت في مساكن قدار. طويلا سكنت نفسي في الغربة، ومع مبغض السلام كنت صاحب سلام. وحين كنت أكلمهم به كانوا يقاتلونني باطلا. هللويا هللويا. إليك يا رب صرخت في حزني فاستجبت لي. يا رب يسوع المسيح، في ضيقتي أصرخ إليك وأؤمن واثق إنك ستستجيب، رغم أن هذا لم يظهر بعد، لأن لي خبرات كثيرة وقد اختبرت إنقاذك لضعفي، كما كنت تصرخ في جثماني بالنيابة عنا، واثقا أن الرب سيقيمك من الموت منتصرا لتتمم عمل الفداء. يا رب نجي نفسي من الشفاه الظالمة ومن اللسان الغاش. ماذا تعطى وماذا تزاد أيها اللسان الغاش؟ يا رب يسوع المسيح، اجعلني لا أستجيب للسان الشيطان وكل من يتبعه، الذي يغشني كما خدعت الحية حواء وآدم، يصور لي الخطية إنها بلا عقوبة، ويمدحنا بما ليس فينا. ولا تجعلني أستجيب للنميمة والشهادة الزور والنفاق مثل يهوذا، ولا تجعلني أستجيب للصوت الذي يبرر لي الخطية. يا رب يسوع المسيح، لا تجعلني أستجيب للتشكيكات في إمكانية التوبة وغفرانك، أنا عبدك الخاطي. سهام الأقوياء مرهفة مع جمر البرية. ويل لي فإن غربتي قد طالت علي، وسكنت في مساكن قدار. يا رب يسوع المسيح، نجيني واحميني من الإشاعات المغرضة الموجهة كالسهام لأولادك التي تشوه صورتهم.
السهام الملتهبة نارا المحماة في فحم مشتعل. نجيني يا رب من سهام إبليس المتقدة نارا، واجعل سهامك هي التي تنخس قلبي، سهامك المحماة بنار الروح القدس التي تقودني إلى التوبة وتشعل محبتي نحوك، أنا عبدك الخاطي. طويلا سكنت نفسي في الغربة. يا ربي يسوع المسيح، أشعر بالغربة وسط أشرار العالم المملوء كذب وخداع وسراب. عندما أتذوق عربون ملكوتك على الأرض أشتاق لسماك، عندما أقارن بين غربتي والضيق فيها وبين أفراح السماء، لأن ليس لنا هاهنا مدينة باقية، لكننا نطلب العتيدة. ثبت نظري إلى ملكوتك، أنا عبدك الخاطي. ومع مبغضي السلام كنت صاحب سلام، وحين كنت أكلمهم به كانوا يقاتلونني باطلا. يا رب يسوع المسيح، كما كنت يا ملك السلام تحتمل الأشرار فاقدي السلام، لأنه لا سلام قال إلهي للأشرار، مقاوميك الذين حاولوا اصطيادك بكلمة وشتموك وصلبوك. أعطني يا رب أن أظل محبا لمضايقية مهما استفزوني، ولا أرد الإساءة بإساءة، وأنحدر إلى مستواهم، واثق أن محبتك تطفئ لهيب الشر. رفعت عيني إلى الجبال من حيث يأتي عوني، معونتي من عند الرب الذي صنع السماء والأرض. لا يسلم رجلك للزلال، فما ينعس حافظك، هو ذا لا ينعس ولا ينام حارس إسرائيل. الرب يحفظك ويظلل على يدك اليمنى، فلا تحرقك الشمس بالنهار ولا القمر بالليل. الرب يحفظك من كل سوء، الرب يحفظ نفسك، الرب يحفظ دخولك وخروجك من الأنواء إلى الآباد. هللويا. رفعت عيني إلى الجبال من حيث يأتي عوني، معونتي من عند الرب الذي صنع السماء والأرض. يا رب يسوع المسيح، كما أن الصاعد لأورشليم يرى جبالا في الطريق، ويرى الجبل الذي يرتفع نحو السماء فيطلب المعونة، كذلك يا ربي أنا أطلب معونتك. أرى جبل الزيتون فأتذكر كيف كنت تصلي فيه لتعلمنا أن نستمد قوتنا من الصلاة، وجبل الجلجثة يذكرني بالجهاد في الصلاة والتأمل في حبك العجيب، وجبل التجلي لكي أراك متجليا وأرى عظمتك ومجدك، لأتشجع وأطلبك أنت يا ربي، مثل جبل صهيون الجبل الشامخ. أرسل لي معونة من عندك، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، أطلب معونتك في صلاتي لتباركني كما باركت الشعب على جبل جرزيم. يا رب يسوع المسيح، أطلب شفاعة القديسين الذين حياتهم شامخة مرتفعة كالجبال. يا رب يسوع المسيح، المعونة من عندك أنت يا رب، لأنك إله قدير ورب السماوات والأرض. إن كنت أنت معنا فمن علينا؟ يا رب يسوع المسيح، كلما أرفع عيني إليك أرتفع تدريجيا عن الانشغال بتفاهات العالم، ويملأني سلامك الذي يفوق كل عقل. يا رب ثبت نظري إليك، أنا عبدك الخاطي.
لا يسلم رجلك للزلل، فما ينعس حافظك. يا رب يسوع المسيح، أنت تحفظني من الزلل والسقوط والإصرار على عدم التوبة، إما عن كبرياء أو يأس. توبني يا رب فأتوب مهما سقطت، واثقا أنك تقبلني إليك، أنا عبدك الخاطي. هوذا لا ينعس ولا ينام حارس إسرائيل. يا رب يسوع المسيح، لا تغفل عني، لأنك لست مثل كل البشر مهما كانت محبتهم أو قوتهم. يا رب يسوع المسيح، كيف تغرق سفينة حياتي وأنت داخلها؟ مهما هاج البحر وتلاطمت الأمواج، لي إيمان أنك ستتدخل في الوقت المناسب، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، لا تهملني أو تتركني أو تترك كنيستك. أنت يا رب تحرس أولادك، احرسني، أنا عبدك الخاطي. الرب يحفظك، الرب يظلل على يدك اليمنى، فلا تحرقك الشمس بالنهار ولا القمر بالليل. يا رب يسوع المسيح، أنت تظلل علي في الضيق فتعينني كما تظلل الدجاجة على فراخها. إن كان ظل بطرس الرسول يشفي الأمراض، فظلك يا رب يشفي الأمراض الروحية والنفسية والجسدية. اشفني يا رب بظل جناحيك، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، تظلل على يدي اليمنى فتمنحني قوة للجهاد الروحي وعمل الخير، وتسندني ضد مكائد إبليس، وتظلل أنت علينا يا رب بستر جناحيك وتحمينا. يا رب يسوع المسيح، احفظنا من التجارب الواضحة كالشمس والضربات الخبيثة كالقمر. احمينا واحفظ أولادك طوال حياتنا. الرب يحفظك من كل سوء، الرب يحفظ نفسك، الرب يحفظ دخولك وخروجك من الآن وإلى الأبد. يا رب يسوع المسيح، احفظني من كل شر، من الشهوات الجسدية والتجارب الخارجية، من كل شر كبير أو صغير، كما حفظت الثلاثة فتية ودانيال. احفظني يا رب طوال أيام حياتي على الأرض في علاقة قوية معك، وإلى أن أخرج من هذا الجسد للقائك في السماوات، وحينها أطلب السيدة العذراء وأقول لها عند مفارقة نفسي من جسدي: احضري عندي، ولأبواب الجحيم اغلقي. فرحت بالقائلين لي إلى بيت الرب نذهب، وقفت أرجلنا في أبواب أورشليم. أورشليم المبنية مثل مدينة متصلة، مثل مدينة متصلة، بعضها ببعض، مثل مدينة متصلة، بعضها ببعض. لأن هناك صاعدات القبائل، قبائل الرب شهادة لإسرائيل. يعترفون لاسم الرب. هناك نصبت كراسي، هناك نصبت كراسي للقضاء. هناك نصبت كراسي بيت داود. اسألوا السلام لأورشليم، والخصبة لمحبيك، ليكن السلام في حصنك، والخصب في أبراجك الرصينة، من أجل إخواتي وأقاربي، من أجل إخواتي وأقاربي. تكلمت من أجلك بالسلام، ومن أجل بيت الرب إلهنا، ومن أجل بيت الرب التمست لك الخيرات، ومن أجل بيت الرب التمست لك الخيرات، ومن أجل بيت الرب
التمست لك الخيرات. فرحت بالقائلين لي إلى بيت الرب نذهب. يا رب يسوع المسيح، أفرح بمن يشجعني على الصلاة والوجود في بيتك وكنيستك بيت الملائكة. أثق وأؤمن أن البركة في بيتك عن أي مكان آخر، ولأن يوما واحدا في ديارك خير من آلاف. اخترت الوقوف على العتبة في بيت إلهي عن السكن في خيام الأشرار. يا رب يسوع المسيح، أعطني التوبة المفرحة التي بها آتي إلى بيتك أورشليم السماوية على الأرض، متحررا من سبي وعبودية الخطية، لكي أتمتع بعطاياك في أسرارك المقدسة في بيتك بعمل روحك القدوس، وآخذ روح الفرح والثبات. وإن كان البيت يرمز للاستقرار، فأعطني أن يكون نظري نحو الاستقرار الدائم في الأبدية. أنا عبدك الخاطي. وقفت أرجلنا في أبواب أورشليم. يا رب يسوع المسيح، على أبواب الكنيسة أقف وأشعر بعدم الاستحقاق للدخول، ولكن أفرح بقبولك توبتي ورجوعي إليك. أنا عبدك الخاطي. أورشليم المبنية مثل مدينة متصلة بعضها ببعض. يا رب يسوع المسيح، أفرح حينما أرى المؤمنين يشتركون في الصلاة بوحدانية قلب كما السمائيين. روحك القدوس يربطنا جميعا بالمحبة، والتناول يجعلنا كلنا أعضاء في جسد المسيح. لأن هناك صعدت القبائل، قبائل الرب، شهادة لإسرائيل، يعترفون لاسم الرب. هناك نصبت كراسي للقضاء، كراسي بيت داود. يا رب يسوع المسيح، آتي إلى كنيستك لأرى اجتماع المؤمنين من كل الأمم والشعوب يخضعون لتعاليمك، كما كانت الأسباط المختلفة تأتي في وحدانية وتقف أمامك يحتكمون للقضاء والشريعة. يا رب يسوع المسيح، أنت تستقر وترتاح في كنيستك التي فيها المحبة والنقاء، كما تجلس على الكاروبيم، كما تستريح في قلوب قديسيك. اجعلني مسكنا لك تستريح فيه. اسألوا السلام لأورشليم والخصب لمحبيك، ليكن السلام في حصنك والخصب في أبراجك الرصينة. يا رب يسوع المسيح، أعطي السلام لكنيستك وضعفي، لأن ثمر البر يزرع في السلام. وليكن السلام في رسل المسيح وخلفائهم الأساقفة والكهنة الذين هم كالأبراج، ومع القديسين الذين استقريت في قلوبهم، فأصبحت قلوبهم قصورا لسكناك، قصورا لسكن ملك الملوك ورب الأرباب. يا رب يسوع المسيح، من يحتمي في حصنك يمتلئ بالسلام، لأن اسمك برج حصين. يا رب يسوع المسيح، من يستمع لتعاليم الكنيسة يشبع، والنفس الشبعانة تدوس العسل، فبمحبتك ومعونتك ندوس الخطية. يا رب يسوع المسيح، أعطني أن أثبت على ما تسلمت من التعليم، فيأتي في بثمار. اجعلني يا رب أسمع وأعمل وأثمر، ويدوم الثمر في حياتي. إليك رفعت عيني يا ساكن السماء، فها هما كعيون العبيد إلى أيدي مواليهم، وكعيني الأمة إلى يدي سيداتها، كذلك أعيننا
نحو الرب إلهنا حتى يترأفا علينا. ارحمنا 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 يا رب ارحمنا، فإننا كثيرا ما امتلأنا هوانا، وكثيرا ما امتلأت نفوسنا عارا من المغصبين وإهانة من المتعظمين. هللويا. إليك رفعت عيني يا ساكن السماء، فها هما مثل عيون العبيد إلى أيدي مواليهم، ومثل عيني الأمة إلى يد سيدتها، كذلك أعيننا نحو الرب إلهنا حتى يتراءف علينا. يا رب يسوع المسيح، إليك رفعت عيني في انسحاق، يا من سكناك في السماء، وأنا أتمرغ في تراب الخطية طالبا معونتك، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، كما ينظر العبيد لسادتهم الذين لهم الحق أن يرحموهم أو يرفضون، أنا أنظر إليك فانظر إلي وتراءف علي بعين الرحمة. فإذا سمحت أن تعطي هذا من أجل رحمتك، وإذا تأخرت يا رب فهذه لحكمة، أو لا تستجيب، فأنت لا تخطئ كالسيد الأرضي، فأنت كلي الحكمة ضابط الكل، وتحبني أنا ابنك وعبدك الخاطي. ارحمنا يا رب ارحمنا، فإننا كثيرا ما امتلأنا هوانا، وكثيرا ما امتلأت نفوسنا عارا من المغصبين وأهانة من المتعظمين. يا رب يسوع المسيح، إذا أردت أن تؤدبني فأنا عبدك الخاضع لتأديب محبة الآب لابنه، لا تؤدبني بغيظك، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، يعيرني الشياطين كثيرا مستهزئين بي كما عيروك الأشرار. ارحمني يا رب وارفع رأسي واقبل عودتي إليك وتوبتي، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، أعرف اشتياق قلبك أن ترحمني وترفع عني الآلام، اسندني في كل متاعبي، أنا عبدك الخاطي. لولا أن الرب كان معنا، ليقول إسرائيل، لولا أن الرب كان معنا عندما قام الناس علينا، لابتلعونا ونحن أحياء. عند سخط غضبهم علينا، إذا لغرقنا في الماء، وجاز على نفوسنا السيل، بل جاز على نفوسنا الماء الذي لا نهاية له. مبارك الرب الذي لم يسلمنا فريسة لأسنانهم. نجت أنفسنا مثل العصفور من فخ الصيادين، الفخ انكسر ونحن نجونا، الفخ انكسر ونحن نجونا، عودنا باسم الرب الذي صنع السماء والأرض. هللويا هللويا. لولا أن الرب كان معنا، ليقل إسرائيل، لولا أن الرب كان معنا عندما قام الناس علينا، لابتلعونا ونحن أحياء عند سخط غضبهم علينا. يا رب يسوع المسيح، لولا أنك معنا لا نستطيع أن نقوى على حروب الشياطين التي تريد إسقاطنا وإرجاعنا إلى الخطية. كلما حاولنا القيام، ساعدني أقاوم حتى الدم، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح،
عندما كنت ساقطا في الخطايا كان لي اسمي أني حي وأنا ميت، ولكن عندما أقوم لأرجع إليك يحاربني الشيطان، لأنه لا يبتلع إلا الأحياء. فاسند جهادي وأقمني بقوتك، أنا عبدك الخاطي. إذن لغرقنا في الماء وجاز على نفوسنا السيل، بل جاز على نفوسنا الماء الذي لا نهاية له. مبارك الرب الذي لم يسلمنا فريسة لأسنانهم. يا رب يسوع المسيح، الشيطان وأعوانه مثل السيل المندفع، لولا أنك أنقذتنا وتنقذنا لغرقنا مرات. أنت يا رب تنقذنا كما أنقذت شعبك على مر الأجيال. انقذني يا رب، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، كما قمت منتصرا على الموت عندما أراد اليهود إيذاءك، أقمني من موت الخطية واجلسني معك في السماويات، أنا عبدك الخاطي. نجت أنفسنا مثل العصفور من فخ الصيادين، الفخ انكسر ونحن نجونا، عوننا باسم الرب الذي صنع السماء والأرض. يا رب يسوع المسيح، أسبحك وأشكرك لأنك تنقذني دائما من إبليس الذي هو كالأسد المفترس وكالصياد المملوء خبثا ينصب لي فخا، وأنا كعصفور ضعيف. إن سقطت بجهل أطلبك يا رب بإيمان فتكسر لي الفخ بنعمتك. أنا أجاهد في طلبك لتنقذني، لأفلت بنعمتك وأهرب بعيدا عن الفخ، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، كما انتصرت وقمت منتصرا على الشيطان وكسرت الفخ ودست الموت، أعطني قوة لأنجو من فخاخ الشيطان، أنا عبدك الخاطي. يا رب يسوع المسيح، أنت هو عوننا والمنقذ في كل خطوات حياتنا. أنت قدير وخالق كل شيء، لذلك أتكل عليك دائما، أنا عبدك الخاطي. المتوكلون على الرب مثل جبل صهيون لا يتزعزع إلى الأبد. الساكن بأورشليم والجبال حولها، والرب حول شعبه من الأنوى إلى الأبد. الرب لا يترك عصا الخطى تستقر على نصيب الصديقين، لكي لا يمد الصديقون أيديهم إلى الإثم. أحسن يا رب إلى الصالحين وإلى المستقيم القلوب، أما الذين يميلون إلى العثرات ينزعهم الرب مع فعلة الإثم. والسلام على إسرائيل، هللويا. المتوكلون على الرب مثل جبل صهيون لا يتزعزع إلى الأبد. يا رب يسوع المسيح، اجعلني يا رب أتكل عليك فأكون ثابت كجبل لا يهتز، كمن يتكل على جبل صهيون العالي في السماء. لأحيا معك في السماويات، عندما قمت أجلستنا في السماويات واثقا في قوتك ومحبتك لي وحكمتك. الساكن بأورشليم الجبال حولها، والرب حول شعبه من الآن وإلى الأبد. يا رب يسوع المسيح، كما تحيط أورشليم بجبال من 4 جهات، أنت تحيطني برعايتك. الملائكة والقديسين الذين ترسلهم لنجدتنا، فنتمتع برؤياك ورعايتك وشركة القديسين في الدهر الآتي. احتضني بأبوتك لتحميني من الشر، أنا عبدك الخاطي. الرب لا يترك عصا الخطاة تستقر على نصيب الصديقين، لكي لا يمد الصديقين أيديهم إلى الإثم. يا رب يسوع المسيح، أنت تسمح لي بالتجارب، لا تدعني أجرب فوق احتمالي، بل تجعل مع التجربة المنفذ لأحتمل. أنت تؤدبني بروح الأبوة، لكن لا تترك الأشرار
يهلكوني. لا تترك عصا الخطاة تستقر على نصيب الصديقين، ولا تستقر على نصيب أولادك. روحك القدوس يعزيني ويسندني في التجارب، أنا عبدك الخاطئ. أحسن يا رب إلى الصالحين وإلى المستقيم القلوب، أما الذين يميلون إلى العثرات نزعهم الرب ما فعلت الإثم، والسلام على إسرائيل. يا رب يسوع المسيح، بحكمتك ترفع التجربة عندما تأتي بالثمر المطلوب في التوبة، حتى لا يتملكني اليأس والفشل وأقع فريسة للشياطين في يأس. أنا ابنك، تؤدبني ولا تهلكني كما هلك فرعون. ثبت رجائي في أبوتك، أنا عبدك الخاطئ. يا رب يسوع المسيح، ساعدني أسير في طريق التقوى والقداسة، وأرفض لذة الخطية المؤقتة، فيكون لي سلام، والأبدية السعيدة تكون من نصيبي، وليس كالأشرار الذين لا يتمتعون بالسلام وآخرتهم العذاب الأبدي. يا ملك السلام، قرر لي سلامك، أنا عبدك الخاطئ. إذا ما رد الرب سبي صهيون صرنا فرحين، حينئذ امتلأ فمنا فرحا ولساننا تهليلا. حينئذ يقال في الأمم أن الرب قد عظم الصانع معهم. عظم الرب الصانع معنا فصرنا فرحين. أردد يا رب سبينا مثل السيول في الجنوب. الذين يزرعون بالدموع يحصدون. يحصدون بالابتهاج، يحصدون بالابتهاج. سيرا كانوا يسيرون وهم باكون، حاملين بزارهم ويعودون بالفرح حامل أغمارهم. هللويا هللويا. إذا ما رد الرب سبي صهيون صرنا فرحين، حينئذ امتلأ فمنا فرحا ولساننا تهليلا. يا رب يسوع المسيح، عند رجوع إليك من عبودية الخطية صرت كأني أحلم، وتعزيت وفرحت فرح حقيقي بعد أن كان لي فرح زائف، فرح وهمي بالخطية. فكم وكم سيكون فرحي وعزائي بك أنت في الملكوت. ثبتني فيك بقوتك، أنا عبدك الخاطئ. حينئذ يقال في الأمم إن الرب قد عظم الصنيع معهم. عظم الرب الصنيع معنا فصرنا فرحين. يا رب يسوع المسيح، عندما تساعدني في جهادي لأرجع إليك وأتخلص من خطاياي وأمتلئ فرحا وتسبيحا وسط آلام الحياة، فتجعلني نورا للعالم الذي يعاني من ضيقات كثيرة، تماما كما فرح العائدون من السبي، وشاهدهم الأمم ورأوا فرحتهم فكانوا كارزين للأمم بلا كلام. لتكن صورتك فيا يراها الناس ويمجدوك، لأشهد لك بدون كلام، أنا عبدك الخاطئ. أردد يا رب سبينا مثل السيول في الجنوب، الذين يزرعون بالدموع يحصدون بالابتهاج. يا رب يسوع المسيح، حرك قلبي للرجوع إليك، فلا أنشغل بشهوات العالم، وقد جف قلبي مثل سواقي جنوب أورشليم. يا رب يسوع المسيح، كما حركت قلبي وأيقظت فيه مشاعر التوبة والرجوع، انقذ كل أولادك الغير مهتمين بأبديتهم، فتذوب البرودة الروحية ويذوب الثلج بلهيب روحك القدوس. سيرا كانوا يسيرون وهم باكون، حاملين بذارهم، ويعودون بالفرح حاملين أغمارهم. يا رب يسوع المسيح، اسندني في جهادي الروحي ضد الخطية، لأن الذي يتعب في جهاده وسعيه لاقتناء الفضائل حتما سيفرح في النهاية في الأبدية،
وفي الأرض سيتمتع بالفرح والسلام والطهارة والنقاوة، ويتذوق حلاوة عشرتك عربونا لملكوتك. يا رب يسوع المسيح، شجعني واسندني في القيام سريعا إذا سقطت، لأواصل جهادي وأنال الإكليل المعد لي. لم يبني الرب البيت فباطلا يتعب البناؤون، وإن لم يحرس الرب المدينة فباطلا يسهر الحراس. باطل هو لكم التفكير في القيام والتأخر عن الرقود، يا آكلي الخبز بالهموم، فإنه يمنح أحباءه نوما. البنون ميراث من الرب، وثمرات البطن عطية منه. كالسهام بيد القوي كذلك أبناء الشبيبة. مغبوط هو الرجل الذي يملأ جعبته منهم، حينئذ لا يخزون إذا كلموا أعداهم في الأبواب. هللويا هللويا. إن لم يبني الرب البيت فباطلا يتعب البناؤون، وإن لم يحرس الرب المدينة فباطلا يسهر الحراس. يا رب يسوع المسيح، معونتك ونعمتك هي السند الحقيقي لجهادي في بناء حياتي روحيا، في الخدمة في كنيستك، في خدمة خلاص النفوس، لأن الشيطان يقاوم كل عمل وكل فرد لا يثبت فيك. فإذا كنت أنت ستقود البناء الروحي لي وللكنيسة، فأنت ستحرس كل عمل وتسنده بمعونتك. باطل هو لكم التبكير في القيام والتأخر عن الرقاد، يا آكل الخبز بالهموم، فإنه يمنح أحباءه نوما. يا رب يسوع المسيح، بدونك لا أقدر أن أفعل شيئا، مهما اتكلت على نفسي أو مجهودي. اجعلني أتكل عليك فلا أقلق، ويكون لي السلام الذي من عندك. وأعطيني يا رب أن أجتهد بدون تكاسل، واثقا أنك تقود جهادي وتسنده. أنا عبدك الخاطئ. البنون ميراث من الرب، وثمرة البطن عطية منه. يا رب يسوع المسيح، البنون الروحيون المولودون من جرن المعمودية في العهد الجديد هم بركة عندما يعيشوا للمسيح فيتمجد اسمك فيهم. اجعلني يا رب أحيا بوصاياك، لأنك اشتريتني بدمك، أنا ابنك، ثمرة تعبك في الخلاص. يا رب يسوع المسيح، إذا كان الإنسان يشعر بالقوة في وجود أولاده الأقوياء حوله، فكم وكم شعوري بالقوة لأنك أنت معي، أنا عبدك الخاطئ. كالسهام بيد القوي كذلك أبناء الشبيبة. يا رب يسوع المسيح، اجعلني كسهم في يدك، أنت الجبار الذي لو لم تستخدمني ما كانت لي فائدة، ولكنك استخدمت الرسل البسطاء فكانوا كالسهام ووصلت أصواتهم إلى أقطار الأرض. افعل بي ما تريد، أنا عبدك الخاطئ. يا رب يسوع المسيح، اجعل أولادك يذكروك في شبابهم فيكتسبوا خبرات روحية تسندهم في وقت الشيخوخة، واجعلني ساهرا يقظا لتعطيني السهام القوية التي أطلقها في وجه العدو الذي يهاجمني ليسقطني، وجدد شبابي الروحي، أنا عبدك الخاطئ. مغبوط هو الرجل الذي يملأ جعبته منهم، حينئذ لا يغزون إذا كلموا أعداءهم في الأبواب.
يا رب يسوع المسيح، طوبى لمن حصل من الله على السلام الداخلي كثمرة لجهاده، فينام هادئا في أمان، ولا يستطيع الأعداء أن يعيروه بأن الله غير قادر على خلاصه، كما فعل مع ربشاقي أيام حزقية. يا رب يسوع المسيح، اجعلني أمتلئ بالأفكار الروحية وبالمشاعر المقدسة وبكلامك ووصيتك لأواجه حروب الشيطان، كما كنت يا إلهي في التجربة على الجبل. واجعلني أستخدم الأسلحة الروحية الكاملة، درع البر والإيمان وسيف الروح، لأصد هجمات إبليس. أنا عبدك الخاطي. طوبى لجميع الذين يتقون الرب، السالكين في طرقه، لأنك تأكل من ثمرة أتعابك، تصير مغبوطا ويكن لك الخير. امرأتك تصير مثل كرمة مخصبة في جوانب بيتك، بانك مثل غروس الزيتون الجدد حول مائدتك. هكذا يبارك الإنسان المتقي الرب، يباركك الرب من صهيون، وتبصر خيرات أورشليم جميع أيام حياتك، وترى بنيك والسلام على إسرائيل. هللويا. طوبى لجميع الذين يتقون الرب، السالكين في طرقه. يا رب يسوع المسيح، ساعدني أسير في طريق القداسة بالشكل الذي تختاره لي، فتشملني بالبركات وأعيش سعيدا مملوء محبة وفرح، كما كنت يا سيدي يسوع المسيح على الأرض مثالا لنا نقتدي به. ساعدني أسير متشبها بك، أنا عبدك الخاطي. لأنك تأكل من ثمرة أتعابك، تصير مغبوطا ويكون لك الخير. يا رب يسوع المسيح، اجعلني أفرح بثمرة جهادي الروحي، فأنال جزئيا الفرح على الأرض وتكافئني في السماوات. امرأتك تصير مثل كرمة مخصبة في جوانب بيتك، بنوك مثل غروس الزيتون الجدد حول مائدتك. هكذا يبارك الإنسان المتقي الرب. يا رب يسوع المسيح، أنت هو الكرمة والعريس الحقيقي، والكنيسة عروسك وامرأتك. اجعل كل أسرة كنيسة صغيرة تتقيك وتسلك في قداسة، فتمتلئ بالفرح وتنجب أولاد مباركين صالحين مثل غروس الزيتون مملوئين من روحك القدوس. يباركك الرب من صهيون، وتبصر خيرات أورشليم جميع أيام حياتك، وترى بنيك والسلام على إسرائيل. يا رب يسوع المسيح، كنيستك تلد أولاد روحيين يريدوا العمق ولا يقبلوا أن يعيشوا في السطحية. ادخلني إلى العمق، ولا تكون لي مظهرية وسطحية، فأعيش في بركتك. فاجعلني أتقيك من كل قلبي، لتباركني في الأرض وتكافئني في السماء. ففي السماء سأرى بني وأبناء أبنائهم، فلا موت لمن يذهب للسماء، بل سأرى السابقين واللاحقين، وأعيش في سلام للأبد. أنا عبدك الخاطي. مرارا كثيرا حاربوني منذ صباي، ليقول إسرائيل مرارا كثيرا. مرارا كثيرا قاتلوني منذ شبابي،
وإنهم لم يقدروا علي، وإنهم لم يقدروا علي. على ظهري جلدني الخطى، وأطالوا إثمهم. الرب صديق هو يقطع أعناق الخطى، فليخزى وليرتد إلى الوراء كل الذين يبغضون صهيون. وليكونوا مثل عشب السطوع، وليكونوا مثل عشب السطوع الذي ييبس قبل أن يقطع، الذي لم يملأ الحاصد منه يده، ولا الذي يجمع الغمر حضنه. ولم يقول المجتازون إن بركات الرب عليكم، وباركناكم باسم الرب. هللويا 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 هللويا. مرارا كثيرا حاربوني منذ صباي، ليقل إسرائيل. مرارا كثيرا قاتلوني منذ شبابي، وإنهم لم يقدروا علي. يا رب يسوع المسيح، دائما يتعرض أولادك لمضايقات من الأشرار من صغرهم إلى نهاية حياتهم، لكن ما يشجعني يا رب أنك دائما تعينهم وتعينني فلا يقدرون علي، وهكذا تعين كنيستك منذ بدايتها. وكما أعنت شعبك في العهد القديم وأعنت كنيستك، أعني يا رب، أنا عبدك الخاطي. على ظهري جلدني الخطاة، وأطالوا إثمهم. يا رب يسوع المسيح، أنت سلمت ظهرك للسياط، فتركت آثارا قاسية على ظهرك كما المحراث في الأرض. اجعلني أحتمل الآلام ومضايقات الأشرار القاسية، فأكون كالأرض المفلحة الجاهزة للبذار، فتثمر في بكل فضيلة وبر وبركات روحية. أنا عبدك الخاطي. الرب صديق هو يقطع أعناق الخطاة. يا رب يسوع المسيح، أشكرك لأنك تتدخل عندما ترى قسوة الأشرار على أولادك، فتحررهم من نير الأشرار وتعزيهم وتباركهم في التجربة المؤقتة. لا تتركني، بل تدخل سريعا لتنقذني. أنا عبدك الخاطي. فليغزى وليرتد إلى الوراء كل الذين يبغضون صهيون، ويكونوا مثل عشب السطوح الذي ييبس قبل أن يقطع. يا رب يسوع المسيح، ليخزى كل الذين يبغضون كنيستك وأولادك وشعبك، لأن آخرتهم أن يكونوا بلا فائدة مثل عشب السطوح الذي يجمع ويلقى في النار. هكذا شرور الأشرار سطحية، لها مظهر قوي لكن تنتهي سريعا. الذي لم يملأ الحاصد منه يده، ولا الذي يجمع الغمور حضنه. ولم يقل المجتازون إن بركة الرب عليكم، وباركناكم باسم الرب. يا رب يسوع المسيح، كل الاضطهادات التي وجهت لكنيستك على مر الأزمان بطلت، لأنك ساكن مع أولادك، وشرورهم تتحول إلى الخير، ويتضح أمام الجميع أن الأشرار ليس لهم بركة، عكس أولادك الذين يتضح أن لهم البركة. كما كان الشهداء وهم يعذبون يجتذبون المعذبين، والجميع يرى هذا ويرى النعمة فيهم،
فيجتذبون إليك، فليسطع يا رب نور وجهك ونعمتك ليجتذب إليك الآخرين ويمجدوك أنت أبونا الذي في السماوات. يا رب يسوع المسيح، نجاح الأشرار يبدو عظيما لكنه مؤقت وزائل، فلا تجعلني ألتفت إليه، وثبتني في إيمانك ووصاياك، فأحيا في سلام في الأرض ثم سعادة لا يعبر عنها في السماء إلى الأبد. أنا عبدك الخاطئ. دكساسي أوسي أوسي منفصل من شارة الإنجيل لمعلمنا ماريلو الإنجيلي، بركاته على جميعنا أمين. ثم قام من المجمع ودخل بيت سمعان، وكانت حماة سمعان بحمى شديدة، فسألوه من أجلها، فوقف فوقا منها وزجر الحمى، فتركتها، وفي الحال قامت وخدمتهم. وعند غروب الشمس كان كل الذين عندهم مرضى بأنواع أمراض كثيرة يقدمونهم إليه، أما هو فكان يضع يديه على كل واحد منهم فيشفيهم. وكانت الشياطين تخرج من كثيرين وهي تصرخ وتقول: أنت هو المسيح ابن الله. فكان ينتهره ولا يدعهم ينطقون، لأنهم كانوا قد عرفوا أنه هو المسيح، والمجد لله دائما. نسجد لك يا المسيح مع أبيك الصالح والروح القدس أنك أتيت وخلصتنا. إذا كان الصديق بالجهد يخلص، فأين أظهر أنا الخاطئ؟ ثقل النهار وحره لم أحتمل لضعف بشريتي، لكن أنت الله الرحوم احسبني مع أصحاب الساعة 11، لأني أنا ذا بالأثام حبل بي، وفي الخطايا ولدتني أمي. فما أكثر أن أنظر إلى علو السماء، لكني أتكل على غنى رحمتك ومحبتك للبشرية، صارخا قائلا: اللهم اغفر لي أنا الخاطئ وارحمني. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι. أسرع لي يا مخلص بفتح الأحضان الأبوية، لأني أفنيت عمري في اللذات والشهوات، وقد مضى مني النهار وفات. فالآن أتكل على غنى رأفتك التي لا تفرغ، فلا تتخلى عن قلب خاشع مفتخر لرحمتك. فإني إليك أصرخ يا رب بتخشع: أخطأت يا أبتاه في السماء وقداما، ولست مستحق أن أدعى لك ابنا، بل اجعلني كأحد أجرائك. Κενήν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. آمين. لكل اسم بحرص ورشاد فعلت، ولكل خطية بشوق واجتهاد ارتكبت، ولكل عذاب وحكم استوجبت. فهيئي لي أسباب التوبة أيتها السيدة العذراء، فإليك أتضرع وبك أستشفع، وياك عدو أن تساعديني لئلا أخزى. وعند مفارقة نفسي من جسدي احضري عندي، ولمؤامرة الأعداء اهزمي، ولأبواب الجحيم اغلقي، لئلا يبتلع نفسي عروس بالعيب الختن الحقيقي. أسألك يا رب اسمعنا وارحمنا، اغفر لنا خطايانا الكثيرة. أمين. كريا ليسون كريا ليسون يا رب ارحم. كريا ليسون كريا ليسون ارحمنا يا الله. كريا ليسون كريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كريا ليسون كريا ليسون يا رب ارحم. كريا ليسون كريا ليسون ارحمنا يا الله. كريا ليسون كريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كريا ليسون كريا ليسون يا رب ارحم. كريا ليسون كريا ليسون ارحمنا يا الله. كريا ليسون كريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كريا ليسون كريا ليسون يا رب ارحم. كريا ليسون كريا ليسون ارحمنا يا الله. كريا ليسون كريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كريا ليسون كريا ليسون كريا ليسون. كريا ليسون كريا ليسون. قدوس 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 رب الصباوت، السماء والأرض مملوءتان من مجدك وكرامتك. ارحمنا يا الله الآب ضابط الكل. أيها الثالوث القدوس ارحمنا. أيها الرب إله القوات كن معنا، لأنه ليس لنا معين في شدائدنا وضيقاتنا سواك. حل واغفر واصفح لنا يا الله عن سيئاتنا التي صنعناها بإرادتنا، والتي صنعناها بغير إرادتنا، التي فعلناها بمعرفة والتي فعلناها بغير معرفة، الخفية والظاهرة. يا رب اغفرها لنا من أجل اسمك القدوس الذي دعي علينا. برحمتك يا رب ولك خطايا أنا. يا أبانا الذي في السماوات تقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد. آمين.
نشكرك يا ملكنا المتحنن لأنك منحتنا أن نعبر هذا اليوم بسلامة، وأتيت بنا إلى المساء شاكرين، وجعلتنا مستحقين أن ننظر النور إلى المساء. اللهم اقبل تمجيدنا هذا الذي صار الآن، ونجنا من حيل المضاد، وابطل سائر فخاخ المنصوبة لنا. هب لنا في هذه الليلة المقبلة سلامة بغير ألم ولا قلق ولا تعب ولا خيال، لنجتازها أيضا بسلام وعفاف، وننهض للتسبيح والصلوات كل حين وفي كل مكان، نمجد اسمك القدوس في كل شيء مع الآب غير المدرك ولا المبتدئ، والروح القدس المحيي المساوي لك الآن وكل أوان وإلى ظهر الدهور. آمين. ارحمنا ارحمنا يا الله الآب يا ضابط الكل. ارحمنا ارحمنا يا الله مخلصنا. ارحمنا يا الله ثم ارحمنا رب رحام. يا من في كل وقت وفي كل ساعة في السماء وعلى الأرض مسجود له وممجد، المسيح إلهنا الصالح الطويل الروح الكثير الرحمة الجزيل التحنن، الذي يحب الصديقين ويرحم الخطاة الذين أولهم أنا، الذي لا يشاء موت الخاطي مثل ما يرجع ويحيا، الداعي الكل إلى الخلاص لأجل الموعد بالخيرات المنتظرة. يا رب اقبل منا في هذه الساعة وكل ساعة الباطنة، سهل حياتنا وارشدنا للعمل بوصاياك، قدس أرواحنا، طهر أجسامنا، قوم أفكارنا، نقي نياتنا، اشفي أمراضنا، اغفر خطايانا، نجينا من كل حزن رديء ووجع قلب، أحطنا بملائكتك القديسين لكي نكون بمعسكرهم محفوظين ومرشدين، لنصل إلى اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجدك غير المحسوس وغير المحدود، فإنك مبارك إلى الأبد. آمين.